كان في واحدة عربية مسلمة، ربنا قدر ليها إن هي تبقى عايشة في مدينة الضباب. ومدينة الضباب دي اللي ما يعرفش هي مدينة لندن. وأطلقوا عليها الاسم ده بسبب الجرائم الكتير اللي بتحصل فيها بشكل يومي. كل يوم جريمة قتل، كل يوم جريمة سرقة، كل يوم جريمة خطف، وغيرها من الجرائم الكتيرة. وده معناه إن المدينة دي من الصعب ومن الخطر إن أنت تبقى عايش فيها. لكن ربنا قدر إن البنت دي تبقى عايشة في المدينة دي. وكان عندها مريضة، وكانت بتدعو الناس إلى دخول الإسلام، يعني كانت شغالة داعية إلى الله سبحانه وتعالى. المهم في يوم من الأيام البنت دي اطمنت على والدتها وادتها العلاج، وسابتها ونزلت راحت عند واحدة صاحبتها عشان تدعوها إلى الإسلام. فراحت هناك، فضلت تتكلم معاها عن ربنا وتتكلم معاها عن الإسلام، بتحاول يعني تقنعها لدخول الإسلام. ونسيت نفسها خالص لغاية ما بقت الساعة 2 بعد منتصف الليل. فطبعا البنت لازم تمشي لأن عندها أمها مريضة في البيت. إلا إن صاحبتها مسكت فيها وقالت لها لأ، مستحيل أسيبك تنزلي في الوقت ده. ده احنا دلوقتي الساعة 2 والبلد مليانة مجرمين خصوصا في الوقت ده. إلا إن البنت صممت وقالت لأ، ما ينفعش إن أنا أتأخر تاني أو ينفع إن أنا أبات هنا، لأن عندي أم مريضة في البيت ولازم أنا أكون جنبها. فقالت لها طيب أنا هنصحك نصيحة واحدة بس، ما تركبيش أي وسيلة مواصلات تكون فردية. بمعنى إنها ما تركبش مثلا تاكسي، ما تركبش أوبر، ما تركبش ميكروباص يكون فيه سواق لوحده. يعني ما تركبش أي وسيلة مواصلات فردية يكون فيها واحد بس سواق. فقالت لها ماشي، ونزلت. طبعا البنت نازلة مرعوبة، يعني واحدة بنت في الغربة في عز الشتاء في بلد مليانة مجرمين، فطبيعي تخاف. صح؟ ده لو راجل مننا هيخاف، فما بالك ببنت في الغربة في عز الشتاء؟ طبيعي هتخاف. المهم أخذت بنصيحة صاحبتها وقالت أنا هركب المترو. فدخلت محطة المترو، قطعت التذكرة ودخلت على الرصيف. العجيب إنها لما دخلت ما لقيتش أي حد خالص على الرصيف واقف، لقيت إن المحطة كلها فاضية، مفيش إلا هي البنت الوحيدة اللي واقفة مستنية المترو. فده زود خوفها أكتر وزود قلقها أكتر. المهم فضلت واقفة، فتتفاجأ بإن في واحد يبان عليه إن هو مجرم ويبان عليه إن هو سفاح، اللي هم الناس اللي بيبقوا واخدين مثلا مطوة في وشهم ومتعلمين في وشهم في جبهتهم أيا كان. المهم إن هو باين عليه إن هو مجرم أو سفاح. فهي طبعا أول ما شافته اترعبت بمعنى الكلمة، ونسيت كل آيات القرآن اللي هي حافظاها، نسيت كل الأذكار اللي هي حافظاها، وما افتكرتش إلا دعاء واحد بس، وهو اللي احنا بنتكلم عنه النهاردة، وهو دعاء الحفظ. الدعاء اللي بيقول اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. ففضلت تعيد في الدعاء ده وتعيد فيه تاني وتالت ورابع، لأنها أصلا نسيت كل آيات القرآن اللي هي حافظاها، ونسيت كل الأدعية اللي هي كانت حافظاها، رغم إن هي كانت داعية إلى الله. فهي نسيت كل حاجة وما افتكرتش إلا الدعاء ده بس. فضلت تكرر فيه كتير، فتتفاجأ بأن الراجل ده بدل ما كان واقف بيراقبها من بعيد ابتدى يجي ناحيتها. فهي اترعبت أكتر وابتدت تقول الدعاء ده في سرها، خوفا من إن الراجل اللي جاي ناحيتها ده يسمعها فيفتكر إن هي مثلا بتقول عليه كلام أو حاجة، فيجي ويأذيها. ففضلت تقوله في سرها. فلقيت إن الراجل ده جه قدامها كده، فضل ماشي لغاية ما جه قصادها بالظبط، وبص لها كده بصة وبحلك فيها، وبعدين خد بعضيه ومشي. طبعا البنت فضلت تحمد في ربنا وتشكر في ربنا، واستنت المترو بفارغ الصبر وركبت المترو وعلى طول على البيت. أول ما روحت البيت طمنت على والدتها، اتوضت وصلت ركعتين شكر لله إن اليوم ده عدى على خير، ونامت. تاني يوم صحت الصبح بتتفرج على التلفزيون، لقت إن في الأخبار إن الراجل ده المجرم ده في نفس المحطة بتاع المترو الساعة 2:15 بالليل مثلا قتل واحدة في نفس المحطة اللي هي كانت واقفة فيها. قتل واحدة بنت في نفس المحطة اللي هي كانت واقفة فيها. فهي أول ما شافت الخبر دوت اتصدمت، اللي هو إزاي؟ طب ما أنا كنت موجودة.
أنا كنت موجودة في نفس الوقت ونفس المحطة، ونفس الراجل ده هو اللي عدى من قصادي وبص له وسابني ومشي. أمال هو قتل مين؟ أمال إيه اللي حصل؟ فهي من كتر الاستغراب ومن كتر ما هي مش فاهمة، صممت إنها تروح تزور الراجل ده في السجن. هو طبعا اتمسك وكان محبوس، فهي راحت له تاني يوم على طول السجن، وفضلت تتحايل على المسؤولين هناك إن هي تجاب له حتى لو 5 دقايق بس. فطلعوه من الحبس، وهي قعدت معاه وقالت له أنت عارفني؟ أنت فاكرني؟ فقال لها أيوة طبعا أكيد فاكرك، أنت البنت اللي أنا لسه شايفك امبارح في المحطة بتاع المترو. فهي فضلت تبكي وسألته طب أنت لما شفتني أنت ما قتلتنيش أنا ليه؟ فقال لها أقتلك إزاي وفي 2 واقفين وراكي عاملين زي البودي جارد واقفين وراكي بيحموكي، أنا أكاد لا أراكي من كتر ضخامة حجمهم، فإزاي حتى إن أنا أبص لك؟ أنا أصلا لما بصيت لك ما أنا ما بصيتش عليكي أنت، أنا بصيت على ال2 اللي واقفين وراكي بيحموكي، اللي هو أنا مش متخيل ضخامة الأجسام دي، وبقول إن مفيش أصلا أي بشر بالحجم ده. يعني ربنا سخر ليها ملكين يحموها ويكونوا واقفين في ظهرها يحموها من أي شر ممكن يأذيها. فتخيل معايا الدعاء ده عمل إيه؟ الدعاء ده حمل بنت من جريمة كانت هترتكب فيها، حماها من أذية كانت خلاص على وشك إن هي تحصل فيها، لدرجة إن هي أول ما ركبت المترو ومشيت الراجل ده بعدها شاف واحدة في نفس المكان فقتلها. طب ليه ما قتلهاش هي؟ بسبب الدعاء اللي احنا بنتكلم عليه ده، وهو دعاء الحفظ. فأنا عايزك تخلي الدعاء ده جزء أساسي من روتينك اليومي، تقوله مرة الصبح ومرة بالليل، تقوله وانت طالع الشغل وانت نازل من الشغل، تقوله قبل أي قرار مهم في حياتك، تقوله في أي وقت انت حاسس بيه بأن في أذية بتدبر لك أو في مصيبة انت داخل عليها، تقوله قبل أي قرار مهم انت داخل عليه. فالدعاء ده مهم جدا، وكمان هو من ضمن أذكار الصباح والمساء. وأذكار الصباح والمساء سريعا كده يعني، ده ممكن تقول عليها إن هي الدرع اللي أنت بتمسكه وبتحمي نفسك بيه من أي شر ومن أي أذية أو من أي مشكلة وأي مصيبة ممكن تحصل لك. وأخيرا ما تنساش تصلي على حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم.